خوتي السلام عليكم، الله يفتح عليكم، عطوني 10 دقائق من وقتكم. انا ما نبغيش هذيك تاع نقعد كل خطره ندير فيديو، كل commentaire نحكمه و répondre عليه ومانيش عارف. ماذا بيا ندير فيديو عاش فيها 10 دقائق خطره في الشهر تفهموها وتكملوها، خير من اللي نقعد كل خطره ندير لكم فيديو وال compte يطلع وتقولوا لي بيطلع ال compte وبزاف صوالح. نحوس les messages تاعي برك يوصلوا، هذا ما كان. ماني نحوس ni ال compte يطلع ni على les vues ni والو. ماذا بيا ال message يوصل، ولا بغى ما يكونش فيه واحد j'adore، يوصل لكاع الشعب. المهم جماعة، بالنسبة لهذا ال commentaire، شحال من commentaire جاني في واحد الفيديو اللي هضرت فيه غير بالمنطق وهضرت فيه غير الحقيقة. قلت لهم بلي الشعب يوسخ ويهرس ويخون ومانيش عارف انا داير la loi ومانيش عارف. بعد يجي يدير فيديو يقول لك بعاد بعاد، مثلا شريعة ردوها قهويه، شريعة ردوها قهويه. جا واحد قال لي راهم يلعبوا ودايرين l'ambiance، ولاد بلادك راهم فرحانين بصحتهم. يا خويا بصحتهم، يا خويا بصحتهم، بصحتهم يلعبوا على رواحهم. علاهم بعد مور ما يلعب ويوسخ ويرد الثلج قهوي يدير فيديو ويدير فيه بعاد بعاد بعاد. ياك انت اللي توسخ، انت اللي راك مخلي روحك بعيد. دبر راسك خويا، بغيت تلعب بالثلج، بغيت تردها قهوي، الله يسهل عليك. ولكن علاش مور ما ترد الثلج قهوي وتوسخ وتهرس وتخون ودير la loi وتحقر الناس ومش عارف، دير فيديو وتعاير روحك فيها وتعاير بلادك فيها، alors que انت اللي راك داير كاع هادشي. وقلت لا يغير الله ما من قوم حتى يغيروا ما بانفسهم. كيفاش غراوين دايرين la grève ولا الناس دايرين la grève باش يسقموا ومانيش عارف ويديروا لهم اعاده ترميم ومانيش عارف، هو يهرس؟ كي جاية هذه؟ نتوما مع انفسكم راكم متناقضين مع رواحكم، هذا يسموه نفاق. كيفاش واحد يحوس يسقم بالتهرس؟ كيش انت تحوس تسقم، راك تحوس تصنع، راك تحوس بالتهرس. راكم متناقضين مع رواحكم، نتوما بروحكم ما كنتش عارفين شراكم ديروا وما كنتش عارفين شا خاصكم. راكم ديروا هاك parce que لقيتوا الحرية. بعد يجي يقول لك بلاد سياسة قمع وما كانش ديمقراطية ومعتقل الراي العام. يا والله العلي العظيم الا راكم لاقيين الحرية، اقسم لكم بالله. وما نهضرش معاكم بصفتكم انتوما جزائريين وانا ماشي جزائري، راه حنا كاع رانا لاقيين الحرية ورانا نديروا شا رانا باغيين. بعد قال لك علاه ما تقولش ما كاش المراقبة. c'est vrai خويا، justement ما كاش المراقبة، نقولها ما كاش المراقبة parce que نتوما ما كنتش باغيين المراقبة، نتوما كنتم باغيين المراقبة مانيش عارف كي راكم باغيين هكا يراقبك. اخو انت بصحتك، هي غرامة فيها 100,000 بونيس، غرامة فيها 200,000 وتروح تخلصها وتعاود الغدوه تخون تعاود. المراقبة يليق لها القمع، المراقبة يليق لها الديكتاتوريه، المراقبة يليق لها تغلط تخلص. نتوما الفكرة تاع تغلط تخلص ما كنتش قابلين بها. ديكتاتوريه، ديكتاتوريه شافيها الديكتاتوريه انك تغلط تخلص، تغلط تخلصها غالية. انت كمواطن جزائري راك باغي الخير لبلادك، علاك خايف من الديكتاتوريه؟ alors que انت راك تقول بلي انا مواطن جزائري ماني داير والو لهاد البلاد، ما شافت مني غير الخير. اللي ما شافت منه البلاد غير الخير ما يخافش من الديكتاتوريه وما يخافش من القمع. اما اللي راه يفسد في هاد البلاد ويخون ويهرس ويوسخ ويفسد وما عارف، هو اللي يخاف من الديكتاتوريه. كيفاش راك تقول لي ما تقولش ما كاش المراقبة وانتم خايفين من الديكتاتوريه، خايفين من اللي يغلط يخلص؟ هذه نتوما الفكرة هذه راكم ضدها، تاع اللي يغلط يخلص راكم ضدها هذه الفكرة. ولا كيشوفني واحد نهضر كيما هاك ولا يجي يقول لك كهل بوه général. كلمة كهل اصلا مين جبتوها؟ كم ماشي قالها لكم سيد احمد سقلاب. كلمة كهلكم ماشي مراد طهاري وسيد احمد سقلاب قالوها لكم وانتم قعدتوا تتبعوا. الكهل حرر لك بلاد، الكهل حرر لك بلاد. الكهل كان في الجبل الثلج يصب عليه، شتو داك الثلج اللي مطرو اللي تروحوا انتم الشريعة ومانيش عارف هذيك كاش ما تنجموش من داك البرد وكاع. الكهل كان يحارب في داك الثلج ياك عليه البرد وكاع، وطرف خبز في جيبه اللي راكم تاكلوا في الياورت دروك وكاشير ومانيش عارف. الناس ماتت بالشر بالجوع بالبرد في الثلوجات في مانيش عارف انا شاف في الجبال، باش تجي انت من بعد تلعب في الثلج، باش تجي انت من بعد هو حارب طرف خبز، هو حرر بلاده طرف خبز باش تجي انت من بعد تاكل اللي راك باغية. اش راك تقولي في الجزائر ماكش تاكل؟ عندكم مشكل تاع الواطه c'est vrai، عندنا المشكل. انا المشكل انا كجزائري ما نكذبش شي حاجة، الواطه عندنا غاليين، انا ما نجمش نشري l'auto parce que الواطه غاليين، هذا مشكل c'est vrai، هذا مشكل. ولكن خصنا نفهموا هذا المشكل من راه جاي. Est-ce que البلاد كي راهي دايرة هذا المشكل هذا، راه est-ce que كاين صوالح ولا غير هكا بغات تذكر في الشعب؟ وعلاه تذكر في الشعب اصلا؟ وهي دايرة dédouanement كاع، ونقولوا هي الجزائر دايرة dédouanement في فايده ليها كمواطن يدخل l'auto ويزيد يخلص عليها dédouanement، فايده للدولة. على الجزائر تحبس عليك المواطن مانيش عارف ديزو كيما راك تقول انت ومانيش عارف، كون ما لقاتش فيها حاجات سلبية. علاه toujours ما نخموش من ال côté تاع نحلوا شراه واقع في le monde، نحلوا شراه واقع في بلادنا، نحلوا شكاين، نشوفوا السياسة كي راهي تدور، ومن بعد عادك نحكموا على الشيء اللي رانا نعانوا منه في البلاد. سميني كهل، سميني كيما بغيت. وبالنسبة اللي جا عندي في التعليق ثاني في الفيديو هذه نفسها اللي راه commenté فيها السيد، قال لي انت ولد général. انا بويا ما général ما والو خويا، انا ثاني بويا حياته complet فوتها جرجير، مانيش عارف فات على بالك فايت 20 خدمه، مواطن بسيط، ni général ni عسكري ni والو، فوت الخدمة الوطنية تاعه هذا ما كان في العشريه السوداء، بعد ولا لداره وعانى في الخدمة و jamais سمعته يشتكي وقال بوتفليقه وتبون ومانيش عارف، يشتكي لله، يشتكي لربي، يا ربي يعطيني، يا ربي يرزقني. هذا ما كان. اللي يشوفني نهضر كيما هاك ولا مانيش عارف يقول لك هذا ولد général، هذا ولد فلان، ولد فلان. ما راني ولد واحد، انا ولد مواطن بسيط كيفكم. ما بغيتوش تفهموا بلي احلامي نفس احلامكم، واحلام اللي حلموا بهم والديا نفس الاحلام تاع والديكم، نفس الشيء، برك العقليات تختلف. وانا هذه الطريقة اللي نهضر بها راني نشوف بلي la loi، الشعب هذا راه داير la loi، الشعب هذا راه لاقي حرية كبيرة لدرجة انه قدر يوصل يفسد ويخون ومانيش عارف الرشوة ويدير كلش، ويزيد يشرك فمه في مواقع التواصل الاجتماعي. حنا اللي رانا مفسدين بلادنا، حنا اللي رانا مخسرين بلادنا، حنا رانا مخسرين بلادنا ونزيدوا نريكلامو. علاه؟ parce que لقينا الحرية. والله العلي العظيم الا رانا لاقيين liberté كبيرة، والله العلي العظيم الا رانا لاقيين واحد la liberté كبيرة بزاف. كاع تهضر معاه كلمة زوج يقول لك الشعب هو السيد، بلع فمك، هضر شارك باغي، هضر شارك باغي، وما كاش اللي يدخل روحها فيك، وعندك الحق باش تهضر شارك باغي، وبلادك هذه وانت هو السيد. هو اللي بومدين كي قال لكم الشعب هو السيد، كان على الشعب اللي ضحى على اجل هذه البلاد وعلى امثالهم اللي قابل وواجد للتضحية. جدودكم ضحوا برواحهم، ماتوا على جال هذه البلاد، ما كانوش لاقيين اللقمة ياكلوها غير باش تقولوا نتوما تحيا الجزائر، غير باش نتوما من بعد تجوا تقولوا تحيا الجزائر بكل حرية في بلادكم. تحيا الجزائر ما قدرتوش تقولوها، تحيا الجزائر ولا تجيكم ثقيلة. اللي ماتوا على جال هذه البلاد يستاهلوا نقولوا عليهم هذوك هما السيد، وهذوك يستاهلوا يجيروا البلاد. ولكن الشعب هو السيد، ماشي الشعب اللي يفسد ويخون ويهرس ومانيش عارف انا ويوسخ، هذا ماشي سيد خويا. انت كون يخلوك سيد البلاد كون رانا صدمناها في حيط ça fait longtemps. الشعب هو السيد، ça veut pas dire بلي اي واحد سيد، ça veut pas dire بلي مانيش عارف انا واحد يخول لك dos d'âne تسميه سيد. تاع بكري كانوا يستاهلوا يقولوا عليهم اسياد. génération تاع دروك ماشي اسياد، حنا ماشي اسياد، غير باش نكونوا متفاهمين، حنا ماشي اسياد في هذه البلاد. الحمد لله اللي هذه البلاد راه فيها الكهول، الحمد لله يا ربي اللي هذه البلاد راه فيها الكهول. كي يروحوا هاد الكهول اقسم لكم بالله ما على بالي البلاد كي غادي تزيد تصمد. بعد يقول لك البلاد على ما يحكمهاش واحد صغير، يعطوا الحكم لواحد صغير. لا خويا، هاد البلاد يحكمها واحد صغير تولي كيما المروك. ماناش نقولوا ما كاش سلبيات من الدولة ولا في الدولة، ماناش نقولوا ما كاش سلبيات، ولكن ما خليتوناش نهضروا على السلبيات، ما خليتوناش نهضروا على السلبيات اللي كاينين في بلادنا ونحاوسوا نسقموهم بطريقتنا، بطريقة سلمية، بطريقة محترمه، بطريقة بلا ما تشوه بها بلادك. قال راه كاين مشكل تاع السيارات منا، على هذا المشكل راه كاين، رانا نحاوسوا نفهموا واش راه كاين. لا لقينا بلي هذا المشكل عندهم حق فيه نتقبلوها، لا لقينا بلي هذا المشكل ما عندهمش حق فيه نسقموه بطرق سلمية، وكاين شحال من طريقه تقدر تسقم بها بلادك. قلت لكم automatiquement هما كيشوفوكم مثقفين وواعيين، automatiquement هما يخافوا منكم، يخافوا منكم، اقسم لكم بالله العلي العظيم. غير يولي يدير لك الف حساب، ولكن لقاوكم همجيين، زادم وصاي قاطع، صدم هرد برك، جايبها من الطرف. سيدي احمد سقلاب قال لهم هادو كهول، كهول. سيدي احمد سقلاب قال لهم راكم مدمورين، راكم مدمورين، ما راش عندكم عقل تحلوا به، كون جا عندكم عقول تحلوا بها كون راكم سقمتوا بلادكم وصلتوا وراكم باغيين توصلوا. ما راش عندكم عقول تحلوا بها، راهم يدمروا فيكم وحدين اصلا فاسدين. كيفاش راك باغي واحد فاسد يرشدك للطريق باش تسقم بلادك ولا تحارب الفساد؟ فاسد راه يوريك كيفاش تحارب الفساد، كي جاية هذه. وانا نقسم لكم بالله العلي العظيم هاد بلادكم ما ضحوش عليها ناس وما ماتوش عليها ناس، وماتوا عليها ناس كبيرة، عدد كبير من الناس ماتوا على هاد البلاد. انا ما قعدتش كسر في راسي كيما كاع، نقسم لكم بالله راهم غايديني دوك الناس والله العلي العظيم. وتولي بيا الايام للوراء هكا ونولي للزمن تاعهم، نقول لهم يا جماعة خلوا هاد البلاد تتهرد، parce que غادي يجي واحد الجيل ما يقولش تحيا الجزائر، تحيا الجزائر ثقيلة على لسانها، ما يستاهلش تضحي على جاله. خليه هو يجي ويضحي، ولا خليه هو يجي ويعيش العيشة اللي تعيش فيها انت دروك، ياك، باش يعرف شراك شا كنت عايش، شا كنت رافد. انت مت باش جزائري يجي ولدك ولا ولد ولدك ولا مش عارف يقول تحيا الجزائر، باش من بعد تجي ثقيلة على لسانها تحيا الجزائر وما يقولهاش. المهم تحيا الجزائر.